علاوي علاوي يا ابني علاوي. ها يابا اطلع شوف منو على الباب. اذا ابو رامي يقول له ابوي اليوم مريض ما يقدر يجي على القهوة. ماشي يلا ابني. يا الله يا الله. هلا يابا، هلا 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 يابا، شلونك؟ هلا صحتك؟ هلا هلا شلونكم؟ هلا ابوي، هلا ابوي، يا مرحبا، هلا ابوي. هاري وهو جدو. How are you؟ هاي يعني شلونك بالانجليزي؟ ولك كم مرة قلت لك لا تحكي بالانجليزي. كل ما احكي بالانجليزي يسكتوني، بعد ما احكي. ولا ابوي روح خليه يسوي لنا شاي. ماشي يابا. ايش عجب تذكرتوني؟ ذكرت عندك اب وجيت علي. يابا شو ما اتذكر، انت طلع موبايلك وشوف كم مرة دزيت لك طلب صداقه وانت ما وافقت. اي والله يابا زين. يابا ايش عجب تضحك؟ ليش من بعد الطريق احنا ساكنين كل واحد بدولة، حتى تدز لي طلب صداقه بتسال علي بالتليفون يا ابني. جدو ماميتو ما تخلينا نجي. شلون؟ ما هو هذا يشاقه معاك، ايش بيه؟ لا ما يشاقه، والقيادة وال steering بيدها، تريد تبعدكم من عندنا ويفضلها الجو وتوديها بيت اهلها وبيت خواتها وتبعدكم عنا، من زمان هي تريد هذا الشيء. هاي ردتها كل ما اقول ما اخذك معايا اجيبك معايا، اجيبك معايا. كيف؟ ما في عوف للولد يا ابوي. دين اللي يثقل بين اوراقه وشعرك كبره بلا حلاقه، الراتب وينك؟ بدول عينك ابو المخضر سد اسواق، الراتب وين؟ الحصة وين؟ طحين ينطوني بس الخالة وناقص زيت منك ماله، ياهو يعيش بهاي الحالة، الله يساعد ابو العمالة. الحصة وين؟ اللي اشتغلوا وين؟ لا تبليط.